FM. الكلمة ليك. تتصور رئيس حكومة قادر اليوم باش يغير بعض الوزراء؟ بعض الوزراء عنده هو في الحكومة نتاعو اساءوا لصورة تونس في الخارج. كيما وزير الخارجية على سبيل المثال بتصريحاته، نحن معلوماتنا اللي هو ما نجمش يغيروا وما نجمش يغيروا، نقول لكم تو ما نجمش يغير، ما غيروا الا من نهار تتقرر نداء تونس. به تقول لي هذا هي ديمقراطية في نظام شبه غير سي طيب البكوش، شكون من الوزراء اللي ما عندوش قدره على حسب كلامك الحبيب السيد انه يغيروا؟ طبعا سي وزير الداخلية ما فيش حتى شك، ماهوش ناوي باش يغير، ما فيش حتى شك، باش نكون ماكش راضي على اداء سي محمد عبو؟ عملية ارهابية تصير لك انت واللي هو ولا اي شخص يكون في الوزارة، فما حتى نقاش في الموضوع هذا. اما رغبته في الحقيقية في سلاح الحقيقة ما عبرش عليها. Cap FM. الكلمة ليك.